هذول لوحة؟ مبنى محافظة كربلاء، قطوعات تامة. 5/1/2020. بعض المتظاهرين يحرقون ويقطعون الشوارع أمام مبنى المحافظة. هاي محافظة كربلاء.